تسلميلي. عن جد كثير صايرة بشبه ماما وتصرفاتها حبيبتي امي، بس لا بحس حالي انا يعني مختلفة، يعني انا cool mom هيك open mind، ما بحس حالي بشبهها كثير. يلا يا اولاد الغدا جاهز. بس ما حابة اكل، ما بحب هالاكله، شو ما كان على الطاولة بدكم تاكلوا، سمعتوا؟ ان شاء الله بتاكلوا هم قلبي. ماما ما عم لاقي شحن التليفون. واذا اجيتوا لقيته؟ خلص خلص لقيته لقيته. ماما حاسس حالي عندي حرارة. بالله حبيبي دسسني لشوف، كأنه في شوية حرارة. ماما بدي اقول لك شيء. قولي ماما حبيبتي، أنا بيت سرك، قولي يا ماما شو صاير معك؟ أنا حاسة قلبي عم يدق. يا حبيبة قلبي عم يدق قلبك يا ماما، دقك أبو ملعون اللي يمسع رقبتك، لسه ما فقست عنك البيضة. كرمو حبيبي، شو رايك اخذ لك مصاري العيد خبي لك اياهم معي؟ انا فيني اخذ يوم خبي يوم. لا لا حبيبي، انا بعدين انا وياك واحد ماما، بشتري لك اللي بدك يا حبيبي. طيب okay. معقول انت؟ لساتك على ال PlayStation؟ يعني ما بدك تقوم على دراستك؟ ايه؟ منى هاتي معلقة الخشب وتعالي.